ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الحلوه ديال لا كريم اللي غنصاوبها ان شاء الله بالكلاصاج، واللي غيكون النصف ديالها يعني كلاصاج وشوكولا، ولا بات جينواز ديالتها غادي تكون غير بيضاء يعني بالفاني. غنبداو ان شاء الله باول حاجه هي لا جينواز، وكندير فيها انا بقاو معايا. غادي نحتاجو فيها ان شاء الله 4 ديال البيضات، 200 غرام ديال الفورس اولا الدقيق اللين، 200 غرام ديال السكر خشن اولا سنيده. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان تقريبا 7 المعالق كبار عامرين ديال سنيده، و7 المعالق كبار عامرين ديال الدقيق اولا دقيق لين. غنحتاجو الخنيشه وحده ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام، وكذلك فانيا وحده من فئه 7.5 غرام، وقبيصه ديال الملح. غنبداو على بركه الله. ناخذ البيض ديالنا بسم الله، غادي نضيفو له سنيده 7 معالق كبار اولا 200 غرام ديال سنيده، وغنضيفو قبيصه ديال الملح، وغنطربو هادشي مزيان حتى نحصلو على كريمه. بسم الله. المهم عزيزاتي مني غادي يولي تقريبا كريمه بحال هكا، غادي نضيفو له الفاني، نستمروا في الخفق حتى نحصلوا على كريمه، ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله باش نضيفوا الدقيق والخماره. صافي ها هو ضاعف الحجم ديال البيض ديالنا، يعني ها هو حصلنا على كريمه. صافي غادي نضيفوا دابا تدريجيا الدقيق، ناخذ واحد سباتول نضيفوا تدريجيا الدقيق ديالنا، وغنحاولوا نخلطوا من التحت للفوق. هذه هي الطريقه الصحيحه، وحنا كنضيفوا حتى نكملوا الكميه كامله بهذه الطريقه. وغنضيفوا الخماره ديالنا، انا بغيتها تجيني شويه طالعه باش ندير 3 ديال الطبقات ماشي 2. صافي غنستمروا في التحريك، وفي هاد الاثناء نشعلوا الفران ديالنا يسخن شي شويه. ضروري لا جينواز تكونوا مخلين الفران على درجه 180 درجه بالنسبه للفرن الكهربائي. بالنسبه للناس اللي عندهم فرن غازي غيحاولوا يديروا يعني نار متوسطه، يشعلوا عليها من التحت حتى طيب من التحت، ابخي يهبطوها لتحت باش تحصل على اللون الذهبي من الفوق. المهم عزيزاتي ها هو الخليط ديالنا وجد. انا هنا وجدت واحد المول ديال فيه 26 سنتيمتر في القطر ديالو. تقدروا ديروا بابي سولفوريزي ودهنوه بالزيت ولا زبده، وتقدروا دهنوا المول عادي نيشان بالزيت وديروا عليه الدقيق باش هكا ما يلصقش معكم. صافي غادي نحاولوا اننا نوزعوا هذا الخليط بنفس الكيفيه في المول ديالنا كامل. ما قلت لكم الفران خصو يكون شاعل في هذا الوقت، ديجا يكون سخون. صافي نحاولوا نقادوا الخليط ديالنا. صافي غادي نديروا عزيزاتي لا جينواز طيب لينا في الفران، ونعاودوا نتلاقاو باش نشوفوا الشكل ديالها النهائي من بعد ما نخرجوها من المول. بقاو معنا.
بون عزيزاتي، هذه هي الجنواز ديالنا من بعد ما كطيب. انا حيدتها من المول ديالها بكل سهوله كيف ما قلت لكم، يعني واخا ما درتش بابي سولفوريزي. هانتوما باش تعرفوا انها ناجحه تماما، راه كتجي اسفنجيه لواحد الدرجه اللي بزاف. فوالا. بون دابا حنا كملنا المرحله الاولى واللي هي مرحله الجنواز. دابا غادي ننتقلوا للمرحله الثانيه وهي مرحله الكريم يعني المرافق. والمرحله الثانيه كيفاش نقطعوا الجنواز ديالنا. وكيف ما قلت لكم وما تنساوش انها خاصكم تخليوها تبرد تماما باش ما تقصرش لكم ولا ما تقطعش يعني بشكل يعني عوج. نعاود نتلاقاو ان شاء الله في المرحله الثانيه. المهم عزيزاتي، حنا غندوزو المرحله رقم 2 اللي غادي نرشمو بها عفوا غادي نقطعو فيها لا جينواز ديالنا على 3 ديال الطبقات. بون هذه هي لا جينواز، حطيتها انا غير فوق المول. غادا نرشمها على 3 ونحاول نرشمها يعني بنفس القياس غير بشويه. كما كتعرفوا لا جينواز كتكون بحال ليبونج، نحاولوا عليها كون شي موس ماضي. صافي غنستمروا نكملوا. انا خليتها كما قلت لكم حتى بردات تماما. بون عزيزاتي، هذا هو الشكل ديال الجنواز ديالنا من بعد ما قطعناها على 3 ديال القطع باستعمال الموس والخيط. هذه احسن طريقه باش كيجيونا متوازيين كيف ما كتشوفوا، والجنواز ديالنا ناجح 100%. ندوزو لا كريم. انا اختاريت لاموس، كنستعمل لاموس. خديت وحده شوكولا وحده فاني. غادي نبداو ان شاء الله بلاموس فاني. بغيتو تستعملوا الكريم شونتيي، بغيتو تستعملوا الكريمه السائله. وهنا خديت كاس، يعني كما كتعرفوا خاص تكون ربع ديال 250 مليلتر ديال الحليب. يعني خاص يكون كاس ما عمرش يبقى شي حاجه. والحليب خصو يكون بارد بزاف. انا حتى من الكرطونات ديال لاموس كنديرهم في الثلاجه باش هكا كتنجح معنا وكتجي عاقده. غادي نضربو غادي ندوزو لا كريم الثانيه. انا بغيت ندير هذاك المزيج ما بين نكهه الفانيلا ونكهه الشوكولا. بغيتو تنقصوا على كميه الحليب اللي درت انا ماشي مشكل، يعني على حسب العقوديه اللي بغيتو نتوما. نبداو على بركه الله. نبداو المونتاج. غادي ناخذ شويه ديال الكريمه قبل بعدا غناخذ اي طبسيل غنقلبوه نحطوا عليه هاد الكرتونه. الا ما كانت متواجده عندكم هاد الكرتونه تقدروا تصاوبوها براسكم. انا هنا كيف ما كتشوفوا الكريمه درتها تجمد مزيان باش ما تعذبنيش في الخدمه ديالها. ناخذ الطبقه الاولى بهذا الشكل، الطبقه الاولى ديال الجنواز نحاولوا نسونطريوها وغادي نسقيوها مزيان حيت كيف ما كتعرفوا الجنواز كتكون ناشفه كيف خصها تسقى مزيان. انا غادي نوزع غير بسباتولا. نتوما تقدروا تستعملوا الجيب الحلواني باش يعني يجيكم نفس العلو. انا غادي ندير غير بالسباتول، نحاول نقادها مزيان. فوالا انا الطبقه الثانيه دهنتها، ولكن غادي نحاول نمزج نخلي غير شي شويه المونتاج الاخير. غنحاول نمزج الشوكولا بالفاني باش غادي نحصل على واحد اللون كراميليزي. فوالا
هي تبقى الثالثه سقيتها. من بعد ما خلطت المزيج ديال كريمه الفاني وكريمه الشوكولا حصلت على هذا اللون، هو اللي غنستعملوه في الطبقه الاخيره. نحاولوا نوزعوه مزيان باستعمال هاد السباتول الطويله. صافي انا تقريبا قاديت ليها الواجهه ديالها، يعني كنحاولوا نخلطوا من هذوك الخطوط باش تجينا مقاده. صافي دابا غادي نحتفظوا بالحلوه ديالنا في المجمد من الاحسن، من بعد ما غادي نقادوا الكلاصاج ان شاء الله. تحضير الكاناش اولا عفوا الكلاصاج غادي نحتاجوا 4 الورقات ديال الجيلاتين كبار اللي غادي ندوبوهم في ماء بارد. غنحتاجوا كاس ديال كريمه، يعني كريمه الخفق، يعني كريمه سائله، وكاس لاروب ديال الكاكاو. هنا استعملت الكاكاو الحلو حيت ما متواجدش عندي الكاكاو المر. هو من الاحسن تستعملوا كاكاو مر وغترافقوه بكاس عامر ديال سنيده. انا حيت استعملت الكاكاو الحلو درت غير 3 المعالق ديال سنيده. وغنحتاجوا نصف كاس ديال الماء. غنبداو على بركه الله. هاد الشوكولا زدتو يعني غير اللي يعني اضافه اللون فقط، يعني نقدر نضيفو نقدر ما نضيفوش. غنزيدو الماء الجيلاتين ديالنا باش يذوب. هنا غنخليوه يذوب على خاطرو. صافي ابخي غناخدو واحد الكاسرول اللي غادي نديرو فيها نصف كاس ديال الماء وهادوك 3 المعالق ديال سنيده. غادي نعاود نكرر، يعني الا استعملتوا الكاكاو المر غادي تحتاجوا كاس عامر ديال سنيده، والا استعملتوا الكاكاو الحلو تقدروا تستعملوا سنيده وتقدروا تستغناو عليها. انا استعملت 3 ديال المعالق ديال سنيده. غادي نردوا هذا السيرو يطيب، عاد غادي نضيفوا له الكاكاو ان شاء الله، وغادي نديروا حتى الكريمه السائله حتى هي طيب. انا رديت الكاسرول الاولى طيب، وغادي ندير دابا الكريمه كاسرول اخرى حتى هي نردها على النار. صافي عزيزاتي كيف ما كتشوفوا ها هما بداو كيظهروا لينا دوك الفقاعات. دابا غادي نوريكم غنضيفوا لهم البودره الكاكاو وغادي نضيفوا الشوكولا. كيف ما قلت لكم غادي نضيفوا بودره الكاكاو على هذا الماء، نضيفوا الشوكولا حتى هي على الكريمه. غادي نحركهم هادشي مزيان مع بعضو. الجانب نحركو هاد الشوكولا والكريمه. غنضيفو الكل. نخلطو جيدا. دابا غناخدو هذاك الجيلاتين اللي درناه يذوب في الماء بارد، غنعصروه مزيان بيدينا وغنضيفوه على هادشي وغنردوه للبوطه باش يذوب الجيلاتين ديالنا. ها هي عزيزاتي الكريمه السائله ديالنا وجدات، عفوا الكلاصاج ديالنا وجد. طبعا بعد ما داب الجيلاتين غنحاولوا نصفيو واخا غير صفايه صغيره باش ما يبقاوش عندنا داك الكرات. باش يجينا كلاصاج ميغوار ناجح. فوالا غادي نحتفظوا به شويه جانبا حتى يبرد، حيت كيف ما كتعرفوا الحلوه درناها تجمد مزيان، يعني ما يمكنش نحطوا عليها شي حاجه سخونه. ونعاودوا نتلاقاو. عزيزاتي حنا وصلنا للمرحله ما قبل الاخيره، او نقدروا نقولوا الاخيره، اللي غادي نديروا فيها
الكلاصاج ديالنا على الحلوه. ابخي غنديرو التزيين النهائي معايا. فوالا هذه هي الحلوه. هذا هو الكلاصاج ديالنا كما كتشوفوا. غادي نبداو. يعني درت واحد سميتو تحت منها باش داكشي ما يتكفح لياش. غنبداو من الجوانب هما الاولين. تبعوا معايا بسم الله. عاد كنصبو في الوسط باش هكا كتجينا مقاده. صافي غادي نستمروا حتى نكملوا الحلوه ديالنا كامله. كما كتشوفوا معايا الكلاصاج ناجح. انا غادي نبعد باش يبان لكم الضوء. فوالا اون فوا شوفوا كيفاش كنبان في الحلوه هكا باش كنعرفوا بلي الكلاصاج ناجح. عزيزاتي هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كنتمناها تكون عجباتكم. صافي من بعد كلاصاج درت وريدات بالجيب الحلواني بالكريمه ديال الشوكولا. ابري درت دي سويتيز دي فورما ديفيرونت كيف ما كتشوفوا. وها هي الحلوه ديالنا جاهزه واجده. نقطع معكم باش تشوفوا انها رطبه بزاف. كنتمنى تكون عجباتكم الحلوه ديال اليوم. ما تنساوش دعموا القناه ديالي وتشاركوا عندي. ومرحبا بكم في القناه المتواضعه ديالي والى اللقاء.